السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديسباسيتو محافظة المنيا مكان بجد اكتشاف بجد بجد بهرني تحفة جدا وطلع حكاية بجد. يلا بينا نسمي الله ونصلي على سيدنا محمد ونشوف احنا هنروح فين النهاردة ونصطحبكم الفلوج بتاعنا النهاردة وخروجتنا النهاردة، ويا رب يكون فيها استفادة ليكم بالمكان اللي انتوا ممكن تفطروا فيه تيك اواي او تطلبوا او تروحوا تاكلوا فيه، يعني حاجة حلوة قوي. طيب انا معايا ايه النهارده؟ طيب الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الاول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. السندوتشات بتاعته متغلفة تغليفة حلوة جدا جدا جدا، عجبتني. الكرواسون بتاعه بجد بجد طعم الزبدة طالع فيه واللبن حاجة كده حلوة قوي. المشروبات بتاعته جميلة جدا جدا فوق الوصف. طيب خلوني افتح لكم الساندوتشات ونشوف جواها فيه ايه. احنا جبنا رومي مدخن وروز بيف. الساندوتش اللي هفتحه دلوقتي هيبقى عبارة عن ساندوتش روز بيف، ومعاه جبنة شيدر اللي هي ممكن تحطيها في الميكرويف وتتسيح عادي، وكمان قطعة من الخس ومجموعة من الصوصات حلوة طعمها ماشي مع الروز بيف والجبنة الشيدر. طيب الساندوتش التاني عبارة عن كرواسون. بجد بجد عجينة الكرواسون عجبتني جدا وطعم الزبدة كان واضح فيها، والرومي المدخن وكمان جبنة شيدر جوه الساندوتش، وجبنة شيدر وايه كمان وخس، والتغليف بتاعه حاجة حلوة قوي، وجبنة بطاطس بقى محمرة. وطبعا لو حابين تاخدوا منه سندوتشات في تونة، في جميع انواع السندوتشات اللي ممكن تفطري او تطلبيها وانتي في الشغل تيك اواي تروح لك، او تنزلي تفطري وقت الفطار بتاع الشغل، او استراحة على ما تعملي اي حاجة. انا بصراحة كنت رايحة، كان عندي مراجعة طبيب، فكان في صايم وفاطر تحليلات دم وكده، أعزكم الله يا رب وشفى كل مريض. فطبعا نزلت فطرت في المكان ده، وكمان ارتحت واخدت المشروب بتاعي، وبعد كده طلعت تاني على مكان الطبيب. طيب خلوني بقى يعني استطلع معاكم المكان التحفة قوي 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 ده بجد. المكان ده فيه مجموعة من التورت والجاتوهات، حاجة كده حلوة جدا، مش نوع ولا اتنين ولا تلاتة بجد. يعني غلب كل المحلات بتاعة المنيا في التورت والحلويات والجاتوهات والمخبوزات والمكسرات والشوكولاتات، حاجة كده واو الواو، وأسعاره كويسة يعني مش، وحاجته نظيفة جدا. طيب دي الميني تورت والحاجات بقى، انا مش هعرف بقى اقول الاسامي بقى، بس اسماء بقى الملفي والدوناتس والسينابول والحاجات اللي لا تخطر على بالك واللي تخطر على بالك، والتشيز كيك وايه بقى دنيا. كمان الدوناتس بتاعه حلو جدا وطعم الزبدة واضح فيه والحاجة حلوة كده، والكاندي للأطفال والمكسرات، يعني حاجة تحفة جدا، والشوكولاتات حاجة كده ما حصلتش تاني. جميع أنواع الشوكولاتات والهدايا هتلاقيها هناك، غير بقى المقرمشات والبيبسيهات والحاجات والمشروبات بأكملها والآيس كريم. يعني مهما أوصف فيه بصراحة النهاردة انبهرت جدا جدا جدا. ويا رب تكون المكان عجبكم والاكتشاف عجبكم، وافتكروني بدعوة حلوة ولايك وشير في الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب أكون خفيفة على قلوبكم، وباي باي.